بالذات في الفترة اللي عايشين فيها دلوقتي، لما الدنيا بتتغير بسرعة والظروف بتبقى أصعب والفرص بتقل، بيبقى فيه منافسة شديدة غير زمان. وجو المنافسة ده دخل في كل حاجة، الحاجات المهمة والحاجات التافهة. حالة كده انتشرت وكل واحد عايز يقول أنا الأحسن ومحدش يقدر يوصلي وكلهم أقل مني. الجو العام دلوقتي بقى بيشجع على المنافسة والعنصرية بالطريقة الأنانية دي. كنت تلاقي الإعلانات زمان، الشركات في الإعلان كانت تحط شعار مميز كده فيه طاقة إيجابية أو دمه خفيف عشان يعلق مع الناس. دلوقتي تلاقي الإعلانات محل يلقح على المحلات التانية ويتريق عليها، شركة تلقح على الشركات التانية وتخبط فيها. والأغاني دلوقتي تلاقي معظمها بيفضل يقول أنا وأنا ومش شايف حد، ويفضل يمجد في نفسه. حتى في البودكاست لما يطلع رجل أعمال أو حد مشهور يتكلم عن قصة نجاحه، بدل ما يدي الناس أمل ويشجعهم، بيستفز الناس ويقطمهم ويعايرهم بمشاكل البلد اللي ملهمش ذنب فيها، وعايز يشيلهم فوق طاقتهم، ويتكلم زي ما يكون هو اللي بيقسم الأرزاق. فالجو العام اللي حوالينا دلوقتي بيربي جوه الناس العنصرية والأنانية من غير ما تاخد بالك منها. فمن حكمة ربنا وإنه عليم باللي في نفس كل بني آدم، ربنا قال لو بسط الله الرزق لعباده لبغوا في الأرض. صدق الله العظيم. فعلا فعلا، يعني بني آدم تلاقيه ملوش تحكم في أي حاجة، ولا يعرف قدره إيه ولا رزقه إيه، وعمال يحكم على الناس وهو قاعد. ده مش نافع، وده ما يستاهلش، وده خسارة فيه النعمة، وده هو اللي جابه لنفسه، وده يستاهل، هو اللي عمل في نفسه كده. تخيل اللي زي ده لو ربنا اداله سلطة على الناس او خلاه يقدر يغير في مصير الناس، كان هيفسد في الارض قد ايه.